تعرضنا مرتين لنكستين بعد ما هو توفى يعني. منهم نكسة كانت قاتلة يعني في سنة 2010 كان عمري 47 سنة. اضطريت ابتدي من اول جديد تاني يعني. انا محمد الرشيدي، عضو منتدب شركة تعليم ورئيس مجلس امناء جامعة النهضة بني سويف وجامعة باتيا. حلقة جديدة والبودكاسترز واختراع يا كوتش. حلقة النهاردة هنتعلم منها كتير. أنا بس كان لازم أقول من زمان شايلها أنا والكلب بتاعي حطه هنا مخصوص يا جماعة عشان كل ما أحس بالستريس أو مطبطب عليه كده فالدنيا تفك معايا شوية. ازيك يا كيمو؟ خش عليا الحلقة النهاردة يا جماعة عن التعليم، جزء كبير منها. فلو عايز تتعلم مبدئيا تشير وتلايك وسبسكرايب. الله عليك، والا مش هنكمل لك الحلقه. الله عليك كده. كل مره بتطلع بافتكاسه جديده. انا كنت هقول لك لسه انت فين اللايك والشير والحركات؟ جاي لك يا باشا، جاي لك. يا جماعه النهارده الحقيقه انا لو رصصت لكم الحاجه طبعا بكل تواضع الحلقه هتخلص قبل ما نتكلم مع ضيفنا العزيز الجود فاذر. بس بقى بنتكلم في تعليم وحلواني ورشيدي الميزان وجامعات وبني سويف وبادية وسبينيز وتي بي اس ولابوار. وبصوا في يعني انا لما جالي البايو قريته الحقيقه تهت تمام، وكان بالانجليزي وانا الانجليزي بتاعي ضعيف شويه. بس خلينا نرحب بمسيو محمد الرشيدي. ازاي معاليك؟ ازاي الاخبار؟ اولا البيت تحفه، خلينا بس نبتدي بكده. شرفت يعني. وبس عشان الناس الانتيريور ديزاينرز قعدوا يقولوا لنا الكرسي مش لايق. ده كرسي يا جماعه بتاع الجود فاذر اللي هو بيجي معاه ايه القطه دي، الكلب. لا الكلب جايبين معاه كلب ملون اهو. هو عاده بيبقى قاعد كده فقلنا ايه ننزله يقعد عليه عشان يبقى مرتاح ويعلمنا عشان بمزاج يعني بمزاج نسمع. اهم حاجه الراحه، خلي بالكم الكلام اللي هيطلع هو المهم. ازيك يا مسيو؟ اهلا بيك، اخبارك ايه؟ شرفتونا والله يعني احنا مبسوطين جدا وانا سعيد بيك والله. انا يعني متابع جبار للبودكاست. ده شرف لينا يا فندم. ايه رايك في البودكاست اختراع يا كوتش؟ وكل اصحابي طلعوا وانا كان نفسي اطلع صراحه. يلا بينا، شجعتوني جامد جدا. واحنا كان نفسنا نيجي، ما تضحكش عليك. نوروا. لا احنا قاعدين هنا بقى شويه بعد اذنك في الجاست هاوس. ايوه طيب هنبتدي. خلوكم معانا يا جماعه عشان احنا سمعنا اجزاء من قصه حياته اكتر من رائعه. بس خلينا نبتدي بالحاجه المهمه اللي الناس متعوده ان هم يسمعوها من البودكاسترز، الا وهو التعليم والتوظيف والكارير ديفلوبمنت اسمها ايه كارير ديفلوبمنت ماشي اللي هو التطور. ثبتك انا اسف. التطور، لا التطور المهني. خلينا نبتدي بالتعليم. التعليم ايه بقى موضوع اللي هو تعليم ده موضوع كبير جدا. يلا بينا. انا اصلا زي ما انت قلت كنت حلواني يعني ابتديت حياتي حلواني يعني. وبعد كده عملنا جوين فينتشر وابتدينا نتكلم في المؤسسية والشركات وتطوير الشركات اشتغلت في كذا مجال زي ما انت برضو قلت. واخر حاجة عملتها او يعني دخلت فيها التعليم العالي. التعليم العالي كانت في الاول بالنسبة لي opportunity، فرصة استثمارية. دخلت فيها مع بارتنر مع مجموعة من المستثمرين، وصناعة كانت يعني عليها طلب كبير قوي نتيجة زيادة العدد السكاني وكده. وفي نفس الوقت المعروض قليل جدا او العرض فيها قليل جدا، كم وكواليتي يعني. فقررنا نعمل حاجة مختلفة. لقينا الصناعة دي ما فيهاش مؤسسية خالص، يعني كلها ستاند الون، يعني مؤسسات فرديه سواء جامعات خاصه، كل مؤسسه لوحدها وبتعمل حاجات. مالك وبيدير المؤسسه مع الاكاديميين. ده في القطاع الخاص طبعا اللي احنا بنتكلم، القطاع الخاص طبعا. وفي نفس الوقت احنا قلنا احنا نظام شغلنا ان احنا بنبتدي مؤسسي عشان استمراريه والنجاح والكنترول على البيزنس والتطور بتاعه. فقلنا ناخد التحدي ونعمل بقى أول يعني نبني مؤسسة تعليمية من الأول. طبعا زي ما قلت الكلام كله كان في الأول يعني اقتصاديات واستثمار وفرص بيزنس بيور يعني. صراحة خلاص
انا اتعودت يعني ابني واتخرج. المره دي قعدت اتعود على الاكزيت اللي هو بس تبني وتبيع على تبني فاليو. لا تبني فاليو وتبني مؤسسه وتكبر، وفي ناس بتيجي تاخد بعد كده وتكمل بيها يعني. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود podcasters_X2 وليك خصم 100 جنيه على اول اوردرين. وتبقى سايب فيها نمو وسايب فيها فرص كبيره يعني. المره دي بقى مش مسكت فيها بايديا وسنين يعني، مش ناوي اتحرك منها خلاص. هي دي الاكزيت او زي ما السوبر ترام زمان قالوا فينس لاست ووردز. هي دي ده اللي هيقعد الباقي. بس هو ليه ده؟ انا عارف ناس اعرف بتكلم مع ناس كتير دايما بيبقوا مستثمرين او بيساعدوا مستثمرين، ودايما بيقولوا لي الصناعه بتاعه التعليم من اكتر الصناعات المربحه وفيها استمراريه. اشمعنى؟ هي مش موضوع ربحيه قد ما هي صناعه المكونات بتاعتها، سواء الطلب اللي عليها كبير جدا نتيجه الكم الرهيب من الطلبه. انت عندك 2% زياده كل سنه يعني. احنا ما دخلنا كان الخارجين من ثانويه عامه داخلين التعليم العالي 340,000 واحد، النهارده 860. ده من امتى لامتى؟ من 2016 النهارده. فالنمو ده رهيب، 3 أضعاف يعني. وانت بتلهس ورا انك توفر لهم كراسي تعليميه. انا بتكلم على التعليم العالي يعني. كراسي تعليميه توفي كل التخصصات المختلفه اللي هم المفروض وتمشي مع سياسه البلد. يعني انت محتاج تنمي ايه في البلد عشان توفر لهم التخصصات دي. ف يعني صناعه سستينبل، فيها استمراريه. بس معلش، هو 800,000 دول في جزء منهم يعني ايه البرسنتج بتاعهم؟ في جزء تعليم حكومي ولا انت بتتكلم 800 دول كلهم بيخشوا خاص؟ ده كله ثانويه عامه داخلين تعليم العالي. عارف بقى الارقام ايه اللي هو قد ايه منهم بيخشوا خاص؟ يعني انت بتتكلم النهارده في 3.4 مليون طالب في الجامعات في التعليم العالي، في منهم 1,900,000 في الحكوميه، في منهم حوالي تهيألي يعني 900,000 في المعاهد المختلفه، المعاهد التعليميه بتدي شهادات عليا، وفي دلوقتي 400 أو 380,000 في الجامعات الخاصه. اوكي. فارقام كبيره وبتنمو، لان انت النمو السكاني بقى لك 10 سنين 2%، 9% وكده. وبعدين خلي بالك النمو ده كله بيصب يعني، دي زياده عدديه وبتصب في السن بتاع التعليم كلها مره واحده طبعا. واحنا اللي عندنا بيكفي بقى كل الارقام دي؟ الدولة لسه فاتحه 11 جامعه السنه اللي فاتت اهليه عشان تستوعب الاعداد دي، وفي نفس الوقت تبقى يعني عندها الكاباسيتي انها توجه التخصص اكتر منها ان يبقى اختيار الطالب التخصص اللي هي محتاجاه كنمو وكان واحنا كمان ماشيين على نفس طب والدنيا دلوقتي رايحه فين؟ كنت قلت لنا ان في دايما تركيز اكتر في الجامعات في تخصصات معينه. بص، هما التعليم العالي ده 3 كلاستر. في الطبي، التعليم الطبي خلاص كتخصصات يعني، في الهندسي والساينس وكده، وفي الادبي اللي هو الهيومانيتاريان بيسموه. لو انت عايز التقسيمه بتاعه الخريجين المصريين من المراحل المدرسيه كثانويه عامه رايحين التعليم العالي، انت 40% بيتخرجوا في ثانويه عامه من علمي علوم. يعني دول سكتهم كليات طبيه. 40% طبيعي. صعب. علمي علوم ولا علمي رياضه؟ انا كنت عامل اللي هو اللي في النص ده ابو علمي متأدب. والله عارفه اللي هو ملوش لازمه ده. بعد كده عندك حاجه 20% تعرفش العلمي المتأدب؟ ايه العلم المتأدب ده؟ عمري سمعتها. انا عمري سمعتها حياتي. انا اول مره اسمعها. هو الراجل ابو التعليم اهو. بقالي 7 سنين متأدب التعليم العالي ما سمعتهاش. ده زمان يا جماعه. اقول لك انت غالبا اشتغلوك زمان واحنا نفس الدفعه. يا ابني علمي متأدب كان في علمي علوم وكان في علم رياضه وكان في ادبي، صح؟ في علم علوم وعلم رياضه وادبي. كان في بقى حاجه اسمها علم متأدب اللي هو ما بياخدش كل الرياضه كل الماث، كنت بتاخد جزء منه بس.
وبتطلع في الاخر تاخد ما تقدرش تخش تخش تجاره. باشا انا بالظبط. ايه يا جماعه ده ازاي؟ هو علم رياضه، علم علوم، ادبي، وفي علم متأدب. ده فين في ارض ممكن يكونوا بقى شالوه بقى بعد البيت عندك ده كان وقتنا كان في علم متأدب ده اكيد. معلش يا جماعه في الكومنتات والنبي اي حد علمي متأدب يخش يكتب عشان الراجل ده غالبا اشتغلوه وغالبا ولا خريج ثانويه عامه، بس يا ابني غالبا الشهاده دي مضروبه. خش يا ساره غالبا مش ثانويه عامه بجد والله غالبا اشتغلوه وحياة ربنا. مفيش سيبي الناس تنشره في الكومنتات. يلا يا جماعه ماشي كمل. ايه ده انتوا هتجننوني ليه يا جماعه؟ انا كنت بعمل ايه في المدرسه؟ امال انا كنت فين؟ انت غالبا يعني مش عايز اقول لك الحقيقه، بس خلاص تعالى نكلم ابوك بيسالوا عمل فيا ايه ونشوف الحوار ده. ماشي طيب فبقول لك يعني وصلنا ل 40% و 20% و26% ساينس اللي هي العلوم، والباقي 19% تقريبا او مش فاكر رقم بالظبط هو الادبيات. فده التقسيمه بتاعت الرغبات. طبعا انت في مصر كجامعات انت دلوقتي نسبتك 0.8 لكل مليون جامعة لكل مليون. في دول بتبقى بالخمسة والستة. لا ما فهمتش يعني ايه. يعني بيقيسوا مثلا التغطية بتاعت التعليم العالي في بكل أنواعه. فبيقول لك بره مثلا بيوصلوا 5 جامعات كل مليون نسمة يعني، أو أوكي. 4 جامعات. اوكي ماشي. احنا ما زلنا 0.8، وكنا قبل الجامعات الأهلية دي ما تفتح في العهد اللي احنا فيه ده وصلنا من 56 جامعة ل 98 جامعة، بس في نفس الوقت وصلنا ل 0.8 بس لكل مليون. فلسه النسبة الكفرج مش لسه في مساحة كبيرة. الولادة أسرع من النمو يعني فظيع في كل مجال. يعني انت يعني بتشتكي في كل الخدمات عموما، هي أكتر حاجة بتحس بيها الناس كنوع من أنواع يعني الجودة بتاعت المعيشة. فبيبقى عندك نمو رهيب بالسرعة دي ما بتعرفش تلاحق عليه بخدمة وبجودة عالية تحسسه بالكواليتي بتاعت المعيشة يعني. رجعنا لكم تاني يا جماعة، بس الشمس كانت داخلة علينا، الدنيا حر وفي بول ورا، ففي كده عارف لو عايز البس الشورت الشمس بتروح مين. فلو الشمس دخلت اكتر من كده انا هقفز في البول. فهتلاقوا بس الفريمات مختلفه، فالمخرجين السكورسيزي اللي بيتفرج علينا بالراحه. خش يا جماعه. طب نرجع تاني لارض الواقع بقى والتعليم. دلوقتي ايه، انا دايما بشوف ان التعليم او مش بس هنا، ازاي التعليم بيتربط ان هو فعلا يخلي الناس، احنا سمعنا ان في 40% بيخشوا علم علوم وسمعنا كل الارقام دي. هل بقى الناس بتشتغل فعلا او بيطلعوا بعد كده من التعليم ده بيبقوا فعلا يقدروا يستعملوا الشهادات دي ان هم يشتغلوا بيها؟ وهل في تغيير المفروض نعمله في السيستم لو ده مش حقيقي، لو ده ما بيتنفذش دلوقتي؟ حلو، سؤال حلو. طبعا انا جيت لك يعني في المقتل بقى عشان طيب مبدئيا انت كنت سألت سؤال قبل كده وانا قلت لك ان انا بقيت very passionate about الصناعة دي يعني. الصناعة دي خلاص غير اي صناعة تانية وغير اي مجال تاني، دي انت بتصنع بيسموها ايه، الثروة البشرية بتاعة البلد. تمام. اللي هي بتدور حواليها كل حاجة، اللي هي بتنتج القيمة وبتنتج الرخاء وبتنتج بتاع، لان اي حاجة بتتعمل بتبقى بالناس ومن خلال الناس. صح. فالنهاردة خلاص انت عايز تتأكد ان الناس اللي طالعة من المؤسسات التعليمية دي بيضيفوا، مش بيمثلوا حمل او عبء او بيطلعوا من غير شغل ومحتاجين مساعدة ودعم معونة، او يقضوا الوقت ده كله ويستثمروا وقتهم في التعليم في حاجات معينة او تخصص معين، ومرة واحدة يروح يعمل حاجة تانية وساعتها هيبتدي يتعلم من اول جديد. طبعا حاجة جديدة. طبعا احنا يعني كتعليم من الاهداف بتاعتنا ان احنا كمؤسسة تعليمية سواء في جامعة النهضة او جامعة بادية جديدة، ان احنا نطور
الفكر بتاع الطالب مش بس اكاديميا وعلميا، لا نوجهه نخليه يختار الكارير بتاعه. يعني بمعنى جامعة بادية عشان لسه جديدة، احنا حاطين لها النظام الاساسي بتاعها عبارة عن مسارين متوازيين قد بعض بالظبط. المسار الاولاني خلاص الاكاديمي، عايز تبقى دكتور، عايز تبقى كمبيوتر ساينس، ده هتتعلمه بشراكة مع جامعات، يعني جامعة تكساس مثلا في الطب، جامعة تكساس UTMB اللي هي University of Texas Medical Branch، دي جامعة نمرة 36 على العالم، فاهم ازاي؟ وبروتوكول بارتنرشيب كامل لغاية الريسيرش. يعني من ضمن الحاجات اللي هيعلموها في التعليم الأساسي الطبي ازاي يعمل ريسيرش، وهيشركوه، يعني هنشركه في أعمال ريسيرش وأبحاث وكده، عشان من الأول يبتدي يفهم يعني ايه ريسيرش وكده، يعني all the way. طيب انت النهارده اتخرجت بشهادتك، سواء كنت طبي او في خارج من بيزنس و applied economics او خارج من computer science. ازاي تختار الكارير بتاعك؟ انا بقى باخدك من اول يوم وبعمل لك حاجه اسمها كارير path development. بمعنى ايه؟ بمعنى انا بطور لك الكارير بتاعك، انا بخليك تفكر الاول انت نفسك تبقى ايه في المجال ده، بعد كده باخدك واحده واحده سنه ورا سنه، خلاص ببتدي انمي لك الحته اللي هي خاصه بالتخصص ده في المجال ده. بمعنى انا دخلت فاينانس في البيزنس وعايز ابقى انفستمنت بانك، ببتدي اعلمك من الاول يعني ايه انفستمنت بانكينج، يعني ايه اللي هو بتتعلمها بعد ما تتخرج وتخصص وتعمل CFA والكلام ده كله. لا انا ببتدي، فانت بتبقى عارف وانت طالع وماشي سنه ورا سنه وعندك كورسات معينه. لو فضلت عندك الرغبه انك تبقى انفستمنت بانكر، تبتدي تاخد الكورسات دي واحده ورا الثانيه ورا الثالثه، فاهم ازاي؟ فبتطلع زي جوب ريدي، ما عندكش يعني، فاهم ازاي؟ ما عندكش ما عندكش عندك ليترسي مش الليترسي بالقصه، لا فاهم يعني ايه شغلانه ومطالبه ايه وكده. وفي نفس الوقت وانا بعلمك الكلام ده، انت تقدر تسيرش ايفن مور في اللايبريز والحاجات اللي موفرينها في الجامعه، بحيث انك تقدر تطور حتى تسبق بمعلوماتك. الفرق انك انت بتطلع شغال على الكارير بتاعك زي ما انت شغال على الناحيه الاكاديميه يعني. وده بيبقى ضمن المنهج ولا ده بيبقى حاجه؟ ده نظام الجامعه، ده نظام وعليه درجات وزيه زي لا ده نظام الجامعه ده. انا يعني انت ملزم، مش هيبقى نجاح وسقوط، فاهم ازاي؟ بس انت ملزم انك انت تختار وتنقي وبتاع اللي هو الاكسترا كوريكولم بيسموه، بس بيبقى بدل ما هو موجه لحاجات الكتيف، بس بدل ما هو موجه لحاجات يعني مش قيمه قوي بالنسبه لك، بل بالعكس احنا خلينا كل الالكتيفز كارير ديفلوب. ايوه احنا عندنا الالكتيف كان رسمي ايوه وزراعه تطلع تشرب سجاير فوق وكان في تربيه قوميه زمان. ايوه فاحنا دلوقتي الطريق الطبيعي، انا عشان دايما انا اللي كانت مشكلتي في الدراسه، وانا عندي مشكله كبيره قوي مع موضوع التعليم، مش في مصر يعني، بتكلم في التعليم، نظام التعليم عامه. يعني انا بحس ان هو عارف زي في النص كده في قطعه، اللي هو انا بذاكر دخلت فهمت، دخلت الامتحان حليت خدت الدرجه تمام، طلعت بعد كده دخلت جامعه انا مش متاكد قوي يعني ان انا عايزها، بس دخلت وخلاص. بعد كده بخلص الجامعه يقول لك اول ما تطلع يقول لك انسى بقى كل اللي انت اتعلمته ده، انت بقى جاي دلوقتي تشتغل. فهو ده النظام اللي انتوا بتحاولوا تغيروه دلوقتي في الحته دي ولا ايه؟ اشرح لي. عشان اقول لك كمان الجامعه الشعار بتاعها واضح وصريح، انا بعلمك تعلم نفسك ازاي. يعني لان التعليم ده يعني المثل حتى بيقول لك يموت المعلم وهو بيتعلم. صح. يعني لغايه اخر يوم في عمرك انت بتتعلم اصلا يعني. صح. فانا بوجهك وباسسك بحيث انك تلاقي الطريق اللي انت عايز تشتغله وتعرف تعلم نفسك ازاي بعد كده. وفي نفس الوقت الجامعه بعد ما تتخرج هتفضل انت مربوط بيها بالكورسز الادفانس اللي هي تفيدك في شغلك وكده. احنا عملنا لنا شعار للجامعه، انا جايبه من
حاجه انا كنت بعملها زمان غاويها يعني، يمكن بس عارفها يعني، موضوع الرايدنج يعني. ميكانيكي كانوا بيسميه ميكانيكي. بس دي حقيقه، احنا عملنا شعار الجامعه learn to live خلاص، وlive to learn بعد كده. يعني شعار الجامعه اللي احنا اخترناه لبادية، تتعلم تعيش عشان تعيش تتعلم. لا learn to live يعني تتعلم ازاي تعيش، تتعلم عشان تعمل حياه لنفسك. بعد كده لما تعمل الحياه live to learn بقى continuous education، لان عمرها ما هتقف يعني. فده الشعار اللي احنا اخترناه للجامعه يعني، اللي هو بيمثل التركيبه اللي احنا عملناها كحاجه متغيره في الاديوكيشن، غير طبعا student experience والحاجات اللي هي وفرناها للطلبه عشان يبقوا يحسوا انهم متفردين وفي جامعه متفرده وكده. خلينا نمسك تعليم بقى نفسه. هو في 3 جامعات تحتيه صح؟ تعليم حاليا في جامعه شغاله اللي هي جامعه نهضه بني سويف. اوكي. جامعه فيها 11 كليه، فيها مستشفى جامعي، فيها حوالي 9000 طالب، وطاقة الاستيعابية بتاعتها المرخصة حوالي 14,000 أو 15,000 طالب. في عندك بعد كده في القاهرة، عندك في غرب القاهرة في مدينة بادية اللي هي بالم هيلز مطوراها، في جامعة بادية دي اللي هي بتفتح بقى دلوقتي، دي إن شاء الله دي الهيرو بقى اللي هتبقى دي بقى عارف شغل المعلم لنفسه يعني. ايوه. عشان انا سمعت عنها حاجات، انا عملت فيها كل اللي نفسي فيه يعني. كل اللي نفسي لو ولادي داخلين الجامعه او انا عايز ادخل الجامعه دلوقتي الاقيها فيها يعني. كان في رهان على فكره انت كنت بتعمله انا عندي ابن عمره 5 سنين وانا مراهن مراتي عايزه تسافره بره والتعليم مش تعليم، وانا مراهن مراتي ان هي هتتحايل عليا ادخله باديه واجيب لها واسطه كمان. عندنا احنا الواسطه نعرف حد في باديه. ايه طب ايه اللي في الجامعه دي اللي انت متخيل انه يقدر ينافس جامعات بره، لدرجه ان لو حد عنده المقدره انه يبعت ابنه يسافر بره انه يقول لا يقعد هنا احسن؟ بص، الناحيه الاكاديميه هي بارتنرشيب مع واحده من التوب يونيفرسيتيز في العالم اللي هي تكساس يونيفرسيتي. اولا الميديكال برانش دلوقتي بنعمل اتفاقيه بتاعه البيزنس والكمبيوتر ساينس، كل كليه بتفتح بنعمل لها الاتفاقيه بتاعتها مع نفس الجامعه، وهم يعني شاكرين قبلوا ان هم يبقوا بارتنرز معانا ويبتدوا المشروع من اوله يعني. انا معلش انا عايز اسمع الباقي، بس حته البارتنرز دي بالذات انا بفهمهاش، لان احنا برضو في MSA كان عندنا ميدل ساكس يونيفرسيتي. انا تعليم كانت بتمتلك فرع ميدل ساكس يونيفرسيتي في دبي اصلا. ايوه في واحده في دبي فاهم، بس انا بكلمك على كنا بنمتلك التعليم. وانا جيت في اخر سنه عملت فيها ابو العريف، وقمت قايل لاهلي انا هتخرج من بره يا جماعه اخر سنه وبتاع، وقمت باعت الترانسكريبت بتاعي الميدل ساكس، واتقبلت. انا كنت اي ستودنت يعني، بس لقيت انه عادي هخش هدفع 10,000 طبعا ده ما حصلش يعني، بس هو هدفع 10,000 استرليني ورحت اندكشن كورس وامتحنوني وقصه، وحصل كأني بخش جامعه جديده. فما فهمتش ايه الشراكه ما بين الجامعه اللي بتبقى في مصر والجامعه اللي بره دي بتعمل ايه. طيب وفي الاخر انا ما دخلتش على فكره، واشتغلت ويتر الناس عداد التراب لمده سنه يعني بس بص لا بس تمام، بس قصدي ما دخلتش لانه ما حسيت، قلت ايه طب ما كنت اخش اي حاجه تانية في اي حته في العالم يعني. طيب البارتنرشيب بتاعت الجامعات دي كذا درجه يعني. بتبتدي من اول تآخي، يعني ممكن ابعت له في الصيف طلبه وتبادل طلبه وكده، لغايه الدول ديجري او فرع برانش للجامعه في المكان غير الاوريجن بتاعها يعني. التآخي ده عادي. احنا بنتكلم في بارتنرشيب، فول بارتنرشيب، يعني هو بيطور معاك المناهج، بيوفقها معاك، بيطور معاك التيتشنج ميثودز اللي هو طرق التدريس، بيطور معاك الليكتشر بانك، بيطور معاك الكويستشن بانكس بتاعت الامتحانات، بيطور معاك الكواليتي اشورنس بروسيس بتاع الجامعه او الكليه. فانت بتبقى زي مرايه يعني، ماشي على الرولز بتاعت او القواعد بتاعت التعليم العالي هنا في مصر، بس بتبقى زي مرايه متوفقه معاه، بحيث انت مثلا ممكن عايز تعمل سمستر هناك، عايز تعمل ماسترز بعد كده هناك، عايز تعمل، ما عندكش بقى البريباريشن الطويله اللي هي والامتحانات الطويله عشان تدخل وتأدي
الكورس هناك. بالعكس طالع من هنا هو سيرتيفاينج شهادتك يعني معتمدها انك انت متوافق معاه، فبتسهل لك بقى. هي بتسهل. هو انا بعت ميل اتقبلت في ثانيه، ما انا بقول بس كنت هلبس فلوس خزعبليه مع هو ده فين الضريبه اللي بتدفع انت كنت كده انت عايز دعم مش شراكه. انت كده يا باشا عايز كوبون. انا عايز حضن، انا محتاج حضن. كنت فاكر ان هو لا هي حط لك برومو كود. هي النهارده انت عايز تعمل حاجه مختلفه وتقدم برودكت مختلف في التعليم العالي عن الكلاسيكال او الستاندرد الموجود، ومتطور متوافق مع التطور اللي وصل له العالم وكده. فانت هتعمل له اكستراكشن منين؟ يعني فاهم ازاي؟ لازم هتاخده من مطرح ما هم وصلوا وتجيبه وتحط البلاتو وتبتدي منه يعني. فاهم ازاي؟ حط التطوير بتاعك عليه، بس تبقى انت يعني فاهم ازاي. والمرايه اللي بتقول عليها ان ما بين هنا وتكساس دي كلها لازم تبقى معديه من التعليم العالي المصري طبعا يقبلوها صح؟ عشان يعتمد شهادتك هنا. يعني لازم يعتمد الشهاده بتاعتك، لان انت في الاخر جامعه خاصه مصريه يعني، فلازم هو يعتمد الشهاده بتاعتك هنا يعني. اوكي. ايه تاني بقى في بادية الاحلام اللي انت عملتها؟ الستودنت اكسبيرينس نفسها يعني مدلعينهم بحيث ان هم يبقوا متفردين جدا في كل اليونيفرسيتي لايف بتاعته، هو وزمايله كاكتيفيتيز، يعني مثلا سبورتس اكتيفيتيز، جايب لهم UFC بتدير بتاخدوا نشاط 38 سنه عايزين مدرب ممكن اديروا النشاط الرياضي كله. الاوتلتس كلها براندد، زي ما حكيت لك قبل كده احنا عاملين اول 100 طالب في كل كليه هيبقوا فاوندينج ستودنتس، ليهم بريفليجز بقى كبيره جدا، سواء فاينانشال. اول 100 طالب ايه في كل كليه هيلتحقوا بالجامعه. اول 100 طالب بيخش الجامعه؟ اول 100 طالب في كل كليه. اوكي. بياخدوا بريفليجز بقى كبيره جدا، ماديه ومعنويه، بياخدوا مزايا مختلفه. مسمينهم الفاوندنج. ملوش دعوه بالدرجات وكده. الفاوندنج لا طبعا الدرجات مفيش هزار، الرولز مش قصدي، عشان بس الحته دي مهمه. انت بتقول دلوقتي ان اول 100 طالب يلتحق بكل كليه مختلفه جوه الجامعه بيبقى له مزايا مختلفه او مميزه عن الباقي. البودي ده من هم 5 كليات هيبقوا 500 طالب، مسميينهم احنا الفاوندينج ستودنتس، يعني الطلبه المؤسسين بتوع الجامعه اللي هم اول طلبه فاوندد الجامعه يعني. دول بقى ليهم بقى مزايا ماديه، ديسكاونت وبتاع كده، وفي نفس الوقت مزايا بقى عينيه، لان هم هيبقى لهم زي كونسيرج انرولمنت، كونسيرج ادفايزري، ليهم بقى حاجات كتيره في الاكتيفيتيز بتاعت الجامعه. يلحق دخل بنتك بقى يلا يا باشا. انا موضوع UFC ده بس انا جاي فيه ده، سايب كله جاي عليك. انا بس انت جبتني في حته اصلا قريبه لقلبي. لا هم كله يعني كل حتى البراندز اللي داخله تشتغل زي 7 فورتشن، زي BRGR، زي ابتدى لما سمعوا الكونسبت وشافوه اتحمسوا جدا على انهم يبقوا بارت اوف ات يعني. عارف الجامعات اللي هي بتبقى، هو انا مش عارفها طبعا، بس عارف الجامعات اللي هي بتبقى انت عايز تروح تقضي وقت في الجامعه، عارف، مش عايز تمشي من الجامعه. احنا كانوا يوم اجازتك تقوم رايح، عارف الجو ده؟ ايوه مش بنزوغ وبتاع. الدنيا اختلفت والله. انا غلطت عشان اخش الجامعه. بس ايه الفكره ورا الحاجات دي كلها؟ هل عشان الجيل الجديد الا وهو الجين زي طريقه تفكيره مختلفه وطريقه تعامله مختلفه جين زي يعني ده جيل اللي احنا يعني اللي هو الحالي، غير الجيل اللي بعده اللي هو يبقى اسمه السوايب جنريشن، ده هيبقى مشكله تانية خالص يعني. بس الجين زي النهارده صعب جدا ارضائهم، دي نمره 1. عشان يحس بالساتسفاكشن عايز دايما يحس ان هو متفرد، عايز يحس ان هو مع الفريق بتاعه او الجروب بتاعه، عايز يحس يعني بيقيم كل حاجه بياخدها، يعني تقييم very harsh، يعني تقييم قوي جدا. فلازم تسعى جامد قوي انك انت يعني غير علميا وغير انك بتظبطه وتوجهه للكارير بتاعه، انه يختار صح ويفهم صح الاند جيم بتاعته هيوصل لها ايه. بتعمل له بقى الاكتيفيتيز اللي هي بتديله احساس
البيلونجينج، وانا من بديه اللي ما حدش عبرنا كجيل. لا يعني حتى انا عن نفسي حتى الميرش علينا الجيل يا باشا. انا لو حكيت لك قصتي طب انا قصتي يعني انا وقفت 4 ساعات عشان استلم ورقه. لا ما احنا هنخش على قصتك دلوقتي. شهاده نخلص كلية بادية. هندسه يعني. نخلص باديه رموالي من الشباك رمالي من تحت الشباك. بس طبعا كانت يعني من اعظم الحاجات يعني. لسه في الحته بتاعت ان الناس شايفه ان جامعه، ان انت ازاي انت داخل جامعه خاصه فده اكيد مش معترف بيها. انا فاكر اصلا انا على سني، انا يوم ما قلت لابويا ان انا داخل جامعه خاصه كان محسسني ان انا مش فشلت. ده انا يعني انا دخلت اصلا. طبعا احنا ابتدينا الحلقه ان انا كنت علمي متقدم، واضح ان انا كنت فاشل اصلا وانا مش عارف. وبعدين لقيناها يا باشا. الحمد لله جيولوجيا افتكرناها. جيولوجيا خدت جيولوجيا بدل في فعلا طلع في يا باشا. لو قعدت في 86 قعدت 3 سنين زي ما انا قلت 3 اللي هم الثلاثه اللي انا دخلتهم وسقطت. وبعدين قمت طالع دخلت تجاره انجليزي. اول سنه طبعا شلت شويه، تاني سنه قمت شايل خالص بقى. فقمت رايح لابويا قلت له يعني. قلت له يا بابا كده احنا سيادة الوالد احنا كده مش هينفع، انا كده هقعد هنا على طول، انا محتاج اروح جامعه خاصه. واليوم طبعا وانا ابويا اصلا بيشتغل في جامعه عين شمس، هو اكاديمي راجل تقيل يعني. ابويا كان يعني راجل ضلمت يعني. طبعا انا الراجل جاله فاهم صدمه حضاريه. لسه في الاحساس ده موجود لحد النهارده ولا خلاص اتنسى؟ ايه ده القصه خلصت؟ عايز افهم. لا قال لك ايه؟ لا ولا حاجه طبعا. ده يا باشا اتخانقت معاه لمده اسبوعين، وبعدين رحت قدمت من وراه واتقبلت في MSA. والله رحت جبت الفلوس من ايه؟ ولا حاجه بقى. امي بقى قعدت هي الام الام يا باشا طبعا. هي الام اقسم بالله. كنتش عايز اشرد لها بس عشان كده وقفت القصه. منقذ بس امي هي اللي دخلت. والله العظيم رميت مشكله في البيت انت دلوقتي. والله العظيم. لا انا اصل انا امي عملت نفس الحاجه. انا جالي انا كنت شاطر جدا على طول 97 وانت طالع. جيت في تانية ثانوي ما اعرفش ايه اللي حصل لي. ساعت تعورت. قلت لا تعورت. شلت كيمياء. المهم يعني فالبتاع كله بعد ما كنت خلاص بقى انا داخل زي اخويا هندسه عين شمس مثلا او حاجه كده. فالحقيقه المجموع خايش. قامت امي بقى ايه، كان جالي تجاره انتساب اسيوط. تجاره انتساب اسيوط. تجاره انتساب اسيوط. لا ده انا على الاقل انا جالي تجاره انجليزي ابويا بقى عين شمس. ابويا الله يرحمه قال لي ايه، يلا حبيبي اتكل على اسيوط تعالى نشوف هنعمل ايه. امي قالت له ايه ايه دخلني اعمل ايه. ايوه يا باشا. لسه بقى بتلاقي الحته دي. المنافسه كان زمان جامعه او جامعتين او 3 صح. النهارده المنافسه بقت جامده جدا لدرجه ان الجامعات الخاصه بقت عايزه تعلي على الجامعات الحكوميه اللي هي القاهره وكده في الجوده بتاعه التعليم، في السيرفيس اللي بتقدمها للطلبه، في الكواليتي، بحيث ان لان انت في الاخر دلوقتي بقيت ايه بقى اللي بيختار الاهل والولاد، فهو استثمار، فهم بيقيموا كويس جدا. زي ما قلت لك جين زي دلوقتي زي ما انت بتقول ما عندهمش البتاع ده، بيعملوا الهوم يعني احنا في جامعه النهضه عملنا بارتنرشيب. احنا كنا اشتغلنا جامعه شغاله، عملنا بارتنرشيب لكليات الطب مع ميديكال يونيفرسيتي اوف فيينا. دي برضو من اعلى الكليات الطبيه اللي موجوده في اوروبا، عمرها 750 سنه، فيها 9 واخدين نوبل برايس من الاساتذه بتوعها. واعلنا عن الشراكه دي. فوجئنا ان الجامعه في النمسا بتبعت لنا كميه ميلز رهيبه رايحه لها من طلبه ومن اهالي طلبه بيسالوا الشراكه دي حقيقيه، دي الشراكه دي بتاع. فما بقاش في يعني واي راوند يعني. زي دخلوا على طول على السورس، بعتوا على طلبوا انفورميشن، طلبوا بتاع. ومتاكد ان بادئ بيحصل فيها نفس الكلام دلوقتي يعني. خلاص احنا في عالم الانترنت بقى خلاص يعني، فاهم ازاي؟ فبقى التقييم بتاع البرودكت التعليمي اللي انت بتقدمه بقى مفتوح خلاص يعني، فاهم ازاي؟ لا الجامعات دلوقتي الخاصه شد حيلها جامد جدا في الكواليتي بتاع الاديوكيشن وفي الستودنت اكسبيرينس. بقول لك احنا ماشيين خطوه زياده اهو، بنقول لك انا هساعدك تظبط الكارير بتاعك او تختار.
فاهم ازاي؟ يعني ادي حاجه، ادي خطوه زياده. طب وبادية هتفتح امتى؟ سبتمبر ان شاء الله يعني. سبتمبر ده 2024 بكام؟ 5 كليات بالخمسه كلهم؟ هم كانوا 8 5 اول مرحله، 3 ايه بقى 5؟ طب واسنان وعلاج طبيعي ان شاء الله وكمبيوتر ساينس وبزنس. اوكي، ويبقى كده ناقص ايه؟ كده ناقص ارت which is a very fine school هتبقى ان شاء الله، وانجينيرنج يعني. وفي واحده كده ناقص صيدله فارماسيوتيك. طب والارت ده اللي هو زي الفنون الجميله؟ فاين ارت اللي هو زي الفاين ارت. اوكي، ودول اللي هم امتى بقى؟ 2025 السنه الجايه في مستشفى بتفتح مع كليه الطب، والسنه اللي بعدها فاين ارت وهندسه. بس انت الكليه لازم تبقى كابل بمستشفى. يعني عندنا مستشفى 220 سرير في بني سويف دلوقتي جامعي، وفي مستشفى بتتبني في بادية، وفي بقى الجامعه الثالثه اللي هي في التجمع اللي هي منفس، لسه ما اتكلمناش عنها يعني. دي لسه ما فتحتش برضه؟ دي 25 26 بتتبني حاليا. هتنافس نفسك كده الاثنين في التجمع؟ ما فيش منافسه بقى، ما هي بوزيشننج. انا بس بيزنس دلوقتي، بتكلم بيزنس. لا، هي الديماند في الشرق غير في الغرب، غير في الصعيد، غير في الدلتا. فانت بس الاثنين في الاثنين. لا المنفس دي في التجمع بعد ديونز كده 10-90. وبادية هنا في اكتوبر غرب. انا اتلخبطت، يبقى انا فهمت ان بقى انا افتكرت واحده غرب وواحده شرق القاهره يعني. انا عن نفسي انا عايز اخش، انا قاعد بقى حته البيزنساوي اللي جوايا محتاجه موت وتسمع قصته. اختراع يا كوتش. يعني احنا ممكن قبل ما نخش بس اتفضل ناخد بريك عشان الشمس سلقت كفايه. وانا اتشويت بس الشمس سلقتني وانا اتشويت. يلا بينا. تكنولوجيا يا جماعه، فانتوا كملوا. عايزين بس نعرف موضوع بادية ده، اشمعنى في مدينه بادية؟ لحد بقى ما تحكي انا هظبطها. اكتشف انا الموضوع ده. احنا فكرنا ان هي تبقى ضمن مجتمع كامل بيتطور شركة بالم هيلز في مدينة يونج مودرن شبابي كلها. انا بعمل لكم افكتس يا جماعه. انا حاسس ان حاجه تنزل على دماغي دلوقتي. 100 تمام كده 100. فمجتمع شبابي مودرن سيتي كلها فولي تكنولوجيكال انفايرمنتلي فيري فريندلي. غير ان الجامعه نفسها لما بتتحط في اي مكان بتقوم المجتمع اللي حواليها. يعني زي في كاليفورنيا مثلا، ده جامعه في وسط الصحراء، النهارده في ولايه كامله مبنيه على التجربه بتاعتنا في بني سويف مثلا. بني سويف كانت في شرق النيل غرب النيل، وشرق النيل ما فيهوش حاجه صح، كان في جامعه بس. خلاص بعد 6 سنين بني سويف شرق النيل بقت اكبر من بني سويف القديم. اتبنى مجتمع كامل حواليها وبتاع. فالجامعه لما قلنا بادية عشان نبقى جوه ايكو سيستم متكامل على بعضه، هما they cross fertilize. يعني هو بيدينا واحنا بنديله، يعني privileges ومزايا كوميونتي متكامله، واحنا نبقى بارت اوف ات. احسن من انا احطها على طريق سريع على يعني فاهم زي وتبقى ريتشبل وتخدم بتاع المدينه كبيره جدا. تارجت ان يسكن فيها 350,000 بني ادم يعني. فهتبقى احد مدينه كبيره 150,000 دي it's a big city. It's a huge project. هو مدينتي دلوقتي فيها كام طبعا؟ كم ألف بني ادم؟ مدينتي ممكن توصل ل 500 او اكثر يعني. فهي تقريبا حجم مدينتي. لا هي اصغر شويه، بس ما عندناش التخيل. لا هي اصغر شويه، بس هي 6 ديستريكتس كبار وفاينانشال وانترتينمنت سنتر كامل وسنتر خدمات، وفيها 5 مدارس، وفي يعني فيها humongous development يعني. هيبقى فيها زي سكن
يعني اكتر يعني اكتر هيبقى كانها دورمز سكن جامعي. مدينه ما فيهاش اكتر، بس قصدي هيبقى فيها حته مثلا معينه للشباب بكام للجامعه. في قدام الجامعه بيطوروا دلوقتي زي بروجكت شبيه اللي قدام الجامعه الامريكيه اللي هو ذا فيليج. اوكي. اللي هو استوديوز وكده عشان يخدم سواء البروفيسورز او الستاف اللي هيجي من بره يدرس او الطلاب اللي هم وافدين انه يقعدوا فيها. طب اخر حاجه قبل ما نخش في قصه حياتك بقى اللي انا مش قادر استنى اكتر من كده عشان اسمعها، اللي عايز يقدم على الجامعه بيعمل ايه او ايه المتطلبات لا يخش على الويب سايت عادي، مكتوبة كل المتطلبات بتاعتها، ولازم يكون جايب المجموع اللي هو هتحدده الوزارة بعد كده للكليات المختلفة أو للتخصصات المختلفة. اوكي. يعني لازم هنلتزم مجاميع بتاعت الوزارة اللي هم الكات اللي بيعملوها، ويقدم عادي وبيشوف بقى كل الريكويرمنتس المطلوبة عشان يلتحق بالجامعة. نخش بقى يعني يلا بقى. احنا زي ما بس الالف الاول كده، اول لما جينا نقرا لقينا سبينيز حاجات غريبه، وزمان رشيد الميزان وكتعليم وفي كده كميه حاجات. وبالذات لما جينا نتكلم هنا في كلمه انت على طول بتقولها، مؤسسه. انا كنت ببني هنا مؤسسه. انا جيت الناس بتيجي اساعدهم ان انا يبنوا مؤسسه. طب بالنسبه لي بقيت رجل المؤسسات يعني. عايزين نشرح للناس ازاي وصلت لكده. يعني انت ايه كان الطريق ان من اول كان زمان في رشيد الميزان فجأة بقينا سبينيز؟ المشوار ده كان ايه؟ ممكن نرجع لورا اكتر من كده ونخش فيه. شو رشيد الميزان خالص؟ يعني اتولدت فين اصلا؟ درست ايه؟ لا انا دراستي عاديه خالص يعني. انا مواليد القاهره، وكنت في مدرسه الماني اللي في الدقي. عملت ثانويه ابيتور مع بعض، برضو كنت شاطر شويه يعني، زي انت بتحكي. زي بس يا ابني اركن يا ابني، ما بلاش بس يا متأدب، ما بلاش يا جيلوج، مش وضع المتأدب ده بالذات. سيبه بقى. قال لك فتحوها 3 سنين بعد كده كان نفسي اسافر المانيا طبعا اكمل هناك، بس طبعا والدي الله يرحمه قال لي لا اخش هندسه، انت بتحب الماثيماتكس وكده شاطر فيها. وكملت دراستي في هندسه عادي وتخرجت. بعد كده بقى هندسه ايه بقى؟ القاهره. اوكي. كهرباء، قسم كهرباء باور. كانوا مسمينا فلاحين هندسه. فلاحين عشان بنحفر ونرمي كابلات متشعبط على عواميد. اوكي. كان زمان التكنولوجيا ما اتطورتش قوي يعني. بس فاما خلصت كنت عايز اعمل ماسترز بره وكده. قال لي لا خلاص بقى انزل الشغل يعني، اعمل بقى كفايه ماسترز في الشارع. كفايه عليك كده يعني. بس وابتديت بقى المشوار يعني. في ساعتها في رشيد الميزان كانت ابتديت موجوده. في رشيد الميزان رشيد الميزان كانت 1889. جدي اصلا. جدي. فالمهم ابتدى هو بقى يعمل لنا منتوري، ويبعتني بقى مره نيويورك في حاجه اسمها جيران انستيتيوت، اقعد هناك وسط ناس ومش فاهم ولا كلمه بيقولوها، عامل زي بيعلم كرياتيفيتي واللاترال ثينكينج، وهو يرجعني يشغلني في موقع في 6 اكتوبر بنبني مصنع جديد كده بقى يعني. عارف اللي هو رايح جاي. كانت برمطه الصراحه يعني. بس اتعلمت منها كتير وقابلت يعني عشت اكسبيرينسز يعني. يمكن انا اقول I was lucky enough ان انا وانا صغير كده تعرضت لها يعني. بعد كده والدي توفى بدري قوي، كان عمري 25 سنه الله يرحمه. فبقيت انا واخويا في الطل بقى يعني، قاعدين مش عارفين نعمل ايه. هو قبل ما يعني قبل ما يتوفى كان هو مصاحبنا جدا يعني، كان صاحبنا يعني. كانت العلاقه لا كان صديقي يعني، نطلع نعمل كامبينج مع بعض فهو واصحابي يعني، واخد كل اصحابي معايا يعني. وكان دايما يقعد يحكي معانا ويشرح لنا فمن الحاجات اللي اثرت فينا فعلا يعني، او فيا انا شخصيا يعني، ان هو كان دايما يقول لي البني ادم ده نوعين: نوع بيضيف قيمه وبينتج قيمه، ونوع بيهد قيمه.
يعني ياخد فاليو يكسر فيها، مفيش حاجه في النص يعني، مفيش في وسط يعني مفيش حاجه. مش هديك 100 جنيه مثلا او مليون جنيه او حاجه وانت هتقعد تحافظ على مليون جنيه، يعني تخسرها يا هتضيف عليها، يا هتضيف يا هتكسر فيها. هو ما بيعتبرش ان ده خساره، بيقول لك بتكسرها يعني. بس فبتهدها يعني. فقال لك بقى ايه التولز اللي بتبني بيها القيمه دي؟ خلاص هم 3، وهو بيعتبرهم الميراث الحقيقي بتاعه. لا هيورثك فلوس ولا هيورثك بتاع ده، هو ميراثه الوحيد. كان دايما يقول لنا كده، هم 3 حاجات: نمرة 1 علمك، نمرة 2 تربيتك، نمرة 3 حب الناس. يعني هو عايز يورثني حب الناس. فاهم ازاي؟ ليه بقى؟ لان هم دول 3 تولز اللي انت تعرف تبني بيهم ليه، وما حدش هياخدهم منك. ياخدوا فلوسك، ياخدوا شغلك، تخسر، ما اعرفش كده، بس ما يعرفوش ياخدوا، ما حدش هيعرف ياخد دول منك ولا حب الناس. هم كمان كان عندهم ظروف يعني، وتأمموا وكده يعني، وتيتموا بدري برضو. فهو شافها قبل كده، فكان مؤمن بيها جدا يعني. بس ومع الوقت الحمد لله يعني ربنا كرم وثبت ان هو كان عنده حق يعني. لان في الابس اند داونز بتاعت الشغل والحياه وكده، انت يعني الحياه مش وردي يعني. فازاي وانت احنا يعني تعرضنا مرتين لنكستين بعد ما هو توفى يعني. منهم نكسه كانت قاتله يعني في سنه 2010، كان عمري 47 سنه. اضطريت ابتدي من اول وجديد تاني يعني. ثبت ان كلامه حقيقي يعني. وانا يعني كان نوع من ان هو لما توفى كمان انا قعدت ادور، وده نصيحه لكل الشباب يعني، دايما دور على منتور والزق فيه يعني، الزق فيه يعني. فاهم زي ان هو يبقى بيديك من قلبه وبمصداقيه وبيوجهك. خلاص مش لازم تعمل اللي بيقوله، بس اسمع منه. ودايما لما تبقى عايز تعمل حاجه، مقدم على حاجه جديده، ابتدى تكلمه اعمل زي سانيتي تشيك معاه. قول له انا ايه رايك في ده، خد رايه. فاهم ازاي؟ مش لازم تاخده وتطبقه يعني، بس خد رايه. لان يعني انا مسكت في منتور، وبعد كده مسكت في منتور بعده، ولغايه ما بقى عمري 45 سنه. فاهم ازاي؟ فضلت لازق فيهم وبتاع. بس الحمد لله ربنا كرمني بناس كويسه قوي يعني. هم دول بقى اللي علموني صنعه بقى، اللي انا احترفتها بعد كده يعني. واللي لقيت فيها يعني احتجتها جامد جدا لما حصلت لي مشكله سنه 2010. احتجتها جامد جدا ولقيتها بقى يعني. عارف اللي هو مره واحده لقيتها. انا كنت لسه بحكي لك حكايه يعني بتاعت اما رحت ورجعت. لا قبل الحكايه دي بس معلش، هو وفاه الوالد كانت سنه كام تقريبا؟ 92 او 92. ولحد 2010 عملت ايه؟ لغايه 2010 صراحه يعني اصدقائه وقفوا لنا جامد جدا وساعدونا جامد جدا. خلاص انا واخويا، ونصحونا كويس قوي. كان عنده اصحاب بقى في الورلد بانك يعني. فاهم ازاي؟ وكان منهم يعني شخصيه عظيمه يعني، كان رئيس الوزراء يعني هنا. فقعدوا ينصحونا ووجهونا. فكان الفكر كله ان انت راجل عندك صناعه قديمه خلاص، بيسموها لارج ارتيزان يعني مش عارف بقى بالعربي تتقال ازاي يعني. لازم تحولها يلا كده مبلم. بحاول افكر. انا عارف، اصل انا عارفها في دماغي بس بحاول اشرحها. يعني تجيب وشه لما بيبص، بس عمال بحاول اجيبها منك تبقى معاك مننا. لا هي نوع من ايه، ورشه حرفيه كبيره. ورشه حرفيه ارتيزان حاجه. ايوه حاجه بتعمل، لازم تحولها لكونسيومر كومباني. ايوه انا اول مره في حياتي اسمعها ارتيجن زي ايوه ارتيزان تجاره انجلش. ماشي لو لا كده ما كنت بسقط ترجمه بس اجمع يا باشا كل المعلومات هنا كده. انا مش هقدر اناقشكم في حاجه. ارتيزان المهم انك تحولها لمؤسسه، لكونسيومر كومباني، شركه زي شركات مالتي ناشونال وكده يعني. حاجه تراديشنال وقديمه، واكله تراديشنال وقديمه اللي هي الحلاوه الطحينيه. فاهم ازاي؟ تحولها بقى لكونسيومر كومباني، ببراند، بديستريبيوشن، بماركتنج، بكل الكلام ده. فقال لك ايه، من جور السعيد يسعد. قال لك روح اعمل جوين فينشر مع مالتي ناشونال. يبقى كايه؟ كرشيد الميزان. رشيد الميزان يدخل السوق، عايز بلاتفورم يدخل على السوق، فهيوضب البلاتفورم ويوضبكم انتوا معاها.
يعني احنا يحطوكوا ان لاين كده، يعلمونا بقى ويفهمونا يعني ايه organization institution، يعني ايه governance، الكلام ده كله، وفي نفس ويعني ايه المهنه نفسها، how to market، how to develop products، how to position، فاهم ازاي؟ ويركبوا يبقى في نمو بقى انهم يجوا يركبوا البيزنس بتاعهم علشان هم بيستعملوا المنتج بتاعكم ان هو داخل في الاسواق اوريدي بالظبط، فهم بيخشوا يركبوا يخشوا ويحطوا المنتجات معاه، ويبقى انت بتشتري ده فخد ده معاه. تبقى بلاتفورم يعني نفس نظريه فعملنا جوين فينشر مع باس فودز، وبعد كده اللي هي بتعمل كنور ومازولا والزا، والرئيس بتاعها كان مصري ايطالياني، وعمل مسكت فيه وبقى هو المنتور بتاعي لغايه لما باس فودز اشتروها يونيليفر وورلد وايد. يعني فاهم ازاي؟ الترانزاكشن اياميها كانت في اوائل الالفينات ب 26 مليار دولار، كان رقم خزعبلي يعني. واحنا رحنا معاهم يونيليفر، كانت جوين فينشر برضه، يعني احنا شركاء فجينا مين هنا بقى عند الزعيم، يعني اللي هو بقى اكبر منتور جالي، اللي هو بقى الباص بتاعي، لان كان فاصلين طبعا الملكيه عن الاداره. فالباص بتاعي بقى المهندس رشيد، محمد رشيد. اتعلمت منه كتير جدا، ومسكت فيه بقى كمنتور بتاعه. هو كان يعني صديق والدي، يعرف والدي من زمان، فعملنا دويتو محترم جدا يعني. اشتغلت معاه بعد كده في برامج تنميه كتير لما بقى وزير صناعه وكده، يعني تطوير برامج تنميه زي الIMC، زي اللي هي تحديث الصناعه وكده. بس يونيليفر قرروا يخلعوا بعد كده. لا مشوار يعني، بعد ما اشتروا علقه يعني. شاركت بقى، ما خلاص بقت تمرست بقى خلاص يعني. كان دايما يقول لي ما تخافش على الشركه ابدا طول ما هي شركه قويه، وما تخافش على الناس اللي فيها، لان هم بيستمدوا قوتهم من الشركه. ايا كان الاونرشيب لما تيجي او الملكيه لما تيجي، strong company strong people، لا يمكن هيهزوا المركب عشان عايزينها تكمل. يعني هم بيشتروا بيستثمروا عايزين يكبروا، فاهم ازاي؟ فمش هم شايفين النمو جاي فين، فهم بيشتروا النهارده عشان يكبروا بكره ويضيفوا قيمه. فلو لاقيين الناس والمانجمنت كده قويه، عمرهم ما هيقربوا منها. عشان كده الشعار بتاعهم كان strong company strong people. اشترينا الشركه من يونيليفر تاني، رجيم الميزان، مع CDC، كانت فند بتاع الحكومه الانجليزي. ده كان اول مانجمنت باي اوت يحصل في مصر، في تاريخ مصر. اشتريناها. يعني ايه مانجمنت باي اوت؟ مانجمنت باي اوت يعني المؤسسه او الاستثماريه يعني تيجي تساند المانجمنت ان هم يشتروا الشركه. يعني تساند الاداره، يعني الاداره بتاعت الشركه ان هي تشتري الشركه من ملاكها، وتفضل هي باكينج دم وتدخلهم بارتنرز وكده. فانا كنت بارتنر اصلا ومانجر، فاهم ازاي؟ فالبارتنرشيب انا شاركت معاهم بالفلوس يعني، فاهم ازاي؟ انما كمانجمنت بقى انا دخلنا اشتريناها في صوره مانجمنت بقى بالمزايا بتاعتها، بالفوائد بتاعتها. بياخدوا بريفليجز كتير قوي المانجرز يعني. بعد كده بقى قعدنا 3 سنين، عملنا بلان كبير قوي، مالتي كاتيجوري، يعني نبني بقى كاتيجوري، نشتري شركات تانية ونبني بلاتفورم بتشتغل في FMCG الاكل، يبقى عندها 14 كاتيجوري، باكورد انتجريشن في الرو ماتيريال، الخامات، و ريجنال فوتبرنت، يعني يبقى عندنا شركات في المنطقه بتاعه الكوميسا اللي هي ما فيهاش جمارك وما فيهاش، واحنا بنشتري منها خاماتنا وممكن نصدر لها منتجاتنا وكده. قعدنا 3 سنين بنوظف البرنامج ده مع الفند الانجليزي ده. حصل ديسربشن عندهم، الحكومه قررت ما تستثمرش وكده، فنقلت بقى على نقلنا القصه على فند تاني اللي هو مع القلعه، واسسنا شركه اسمها جذور. ضمينا عليها بقى مزارع دينا وانجوي والمصريين والعجيزي، وشركه في السودان اسمها المشرف، فاهم ازاي؟ عملنا بقى كونجلومريت يعني. الكلام ده قعد لغايه 2010 يعني. بعد كده حصلت
شويه مشاكل، فاهم ازاي؟ ايوه هي 2010 دي احنا اللي مستنيين. ما هي بقى ايه من غير ذكر من غير تفاصيل طبعا يعني. بس كان نفسي اعرف ايش حصل لما هو قال لنا على سبب احكيها لك على جنب يعني. المهم انا تخرجنا خالص يعني، فاهم ازاي؟ كان الشراكه ابتدت تبقى صعبه قوي، فتخرجنا وابتديت بقى من السكراتش تاني، من اول وجديد. ابتديت من اول وجديد. هي دي وقتها بقى لما اتمشيت من هنا لهنا بالليل، قعدت ساعه، والدتي ساكنه معايا هنا، قعدت احكي لها، بتقول لي قاعده ساكته وبتشرب فنجان قهوه وبتتفرج عليا، فاهم؟ هي عمرها ما دخلت في حاجه اصلا، وانا يوميها كان عمري 47 سنه يعني. كان خلاص يعني اللي هو مثلا ايه، عمال اخطط فاضل 3 سنين واطلع معاش يعني، وانبسط بقى وموتوسيكلات لسه هنتكلم عليها. جاي لك يا لبنان، جاي لك يا لبنان. فرحت يعني، رحت لها حكيت لها ومنتظر بقى تعاطف وبتاع، فبقول لها قولي حاجه طيب، يعني بقى لي ساعه عمال اتكلم ومتضايق جدا والدمعه هتفر من عيني. كنت خلصان خالص يعني. بتقول لي بقول لك ايه يا ابو حميد، هو يعني بعد توفيق ربنا وفضله يعني مين عمل الكلام ده كله اللي انت عمال تحكيه لي يعني؟ فبقول لها الحمد لله انا يا ماما. قالت لي ما توجعش دماغي بقى وروح اعمله تاني وبسرعه عشان ورانا حاجه. ايوه روح عيد 20 سنه كده سريع على تمثيليه بس كانت ويك اب كول يعني، فاهم ازاي؟ عارف بقى مسترجع كل اللي حصل وكده. طب قلت فيها ايه، يلا بينا يعني. ابتديت تاني بقى مع فاندز برضو، بقيت يعني بعمل اورجانيزيشن ديفلوبمنت، بعمل تطوير، انتري واكزيت، فاهم ازاي؟ لغايه يعني ابتدينا بالتحاليل الطبيه، معمل بورج، اشتغلت 3 سنين، طورت المعمل وكده، ودمجناه مع المختبر واتطرح في لندن، كان من انجح الطروحات المصريه. سمعت القصه ITH الحمد لله البذرة أساس. وبعد كده كان في سبينيز في مشكلة كبيرة في مصر، فاهم ازاي؟ أخذناها وغيرنا الإدارة، جبنا مجموعة هايلة يعني، وأدارته وطورته وبعدين تعمل اكزيت برضه. وبعد كده بقى ايه، قالوا لي عايزين ايد تقيلة، ندخل التعليم العالي يعني. جاي معانا؟ قلت لهم جاي، على أساس إن هي برضه investment opportunity كويسة ومجال كويس. مش عارف بقى ان هي هتقلب بباشن بقى، فاهم ازاي؟ دخلت بقى التعليم قلب بحب بجد. دخلت في صناعه بقى، عارف ان هو بتصنع بني ادمين يعني، فبقت فيري بيرسونال وفيري بتاع، والحاجه اللي انا بحبها ان هي امنتر الناس وبتاع كده، فادوني بقى ملعب كامل العب فيه براحتي يعني. غير ده كباشن، غير الشغل نفسه يعني كاورجنايزيشن اللي هو متعب جدا برضه يعني. فده هل ده كان شغل يعني اكنه شغل برايفت اكويتي ان انتوا ما هو كان برايفت ما هو كله كان برايفت اكويتي من اول ما ابتدينا بيست فودز والجوينت فينشر. هم بيعتبروا الانفستمنت دي وكده نظام شغل برايفت اكويتي بس في مجالهم. اوكي، فالبرايفت اكويتي ان انتوا كنتوا بتخشوا تحطوا فلوس يس، وفي نفس الوقت مش بس بتحطوا فلوس وخلاص، انتوا بتحطوا فلوس وبتساعدوا الشركه دي تصلحوا فيها كل حاجه. لا، ما انت النهارده كبرايفت اكويتي لو اشتريت اي شركه ماشي هتلاقي اللي بيبيعها ده طالب تقييم قد كده. تمام. انت امتى هتحط فيها فلوس؟ لما تعرف ان الفلوس دي هتنمو. تمام. يعني كقيمه هتنمو، فلازم تشوف النمو جاي منين طبعا عشان تستثمر فيها. طبعا. لا انا اكتر بحاول اشرح للناس عشان البرايفت اكويتي والحاجات دي مش سهله انها تتفهم. يجي باديه بقى وانا ماشي عنده جامعه يا بيه هحطهم على سكه الكارير للبرايفت اكويتي. فدول اكتر ان هم بيخشوا يبقوا بيحطوا فلوس، ومش بس بيحطوا فلوس وكمان بيشوفوا الاداره عامله ازاي، يحطوا كل حاجه ان هو يصلحوا الشركه، ان في خلال مثلا 4 أو 5 سنين الشركه دي يا اما تتباع يا اما تطرح في الاسهم. ده اللي كان كور الشغل. هو انا بس عايز ازود نقطه صغيره، ان البرايفت اكويتي بتحط الفلوس ورا الناس مش ورا الشغل. ايوه، ورا الشركه، ورا العقول. يعني بتحط الفلوس ورا الاداره، لان في الاخر هي اللي هتسوق وتوديهم المشوار، وهي اللي بتقترح الرود ماب، وهي بتقترح النمو، وهي بتقترح كل حاجه.
فكل ده الحاجات دي اللي اتعملت في حاجه زي سبينيز، كله زي تي بي اس، حتى في الرشيد ميزان، في الرشيد الميزان. فبقى خلاص مفهوم ايه هي قواعد الحوكمه بتاعت كل نظام، بتاعت كل ازاي ممكن احول من شركه احولها لمؤسسه. المؤسسيه ابلايز على كل القطاعات، قواعد المؤسسيه تنطبق على كل القطاعات، ما تختلفش من قطاع للقطاع. مؤسسيه ليه؟ وبعدين قياس المؤسسيه اهم حاجه. انا ممكن اقول انا مؤسسه يعني بيشهد العروسه يعني، انما انت عشان بس يعني مين اللي يقول انك انت وصلت للليفل بتاع الجوفرنس والمؤسسيه المظبوطه ان انت الاكزيت بتاعك يبقى يعني احنا مثلا عملنا التعليم وقلنا بعد 4 سنين هنعمل اي بي او، واي بي او انترناشونال مش ناشونال. اي بي او ده اللي هو الطرح في الطرح في البورصه، والطرح البورصه العالميه بقى. لا مصر بس هندعو مستثمرين من كل العالم انترناشونال، مش مصريين بس. مصر ممكن في كذا نوع في الاي بي او، وممكن يبقى مصري والخليج يبقى متوافق مع القواعد بتاعته، ممكن مصري مع يوروبيين متوافق، انما احنا كل توافقنا مع كله. فكده انت قلت انا مؤسسه خلاص، مش محتاج تقول انا مؤسسه، انا ليستد، انا تريدد، انا انترناشونال انستتيوشنز مستثمرين فيا من الاول في الاي بي او وما زالوا بيستثمروا فيا خلاص. عشان بيبقى لازم بتخش في مرحله كده اللي هو بيبقى اتعامل عليك كل انواع المراجعات، ان انت تقدر اللي هو ده الراجل ده عندهم كل القواعد انه يقدروا يخشوا بيعد شعر راس بالظبط. بس هو انا بيتهيألي ان دايما فكره انه حد يبقى طرح الاي بي او او طرح في الاسواق، هي كونفرجن في البورصه، الكونفرجن من 4 سنين من لا بس قصدي بيبقى ورقه شبه مكشوف قدام احسن حاجه which is عشان كده احسن حاجه في الدنيا مصداقيه وبتاع. فبقيت ده اللي خلى دلوقتي ان ده بقى حبك لحته ان انا اي حد بيجي لي ده انا بالعكس انا عايز اعلمه ازاي يحول بيزنس، عنده فكره بيزنس او عنده بيزنس شغال ازاي يحوله للمؤسسه دي. بص انا قدرت قيمه المنتورز اللي وجهوني وانا يعني بتعلم وبتاع، وقدرت جدا نظره ان يعني المنتور ليك لما بتنجح او يبعت لك يبارك لك او بتاع ده، فعارف اللي هو عايز تشوف انت بقى فاهم ازاي. انت منتور لكام واحد دلوقتي؟ لا كتير. المعلم مش رشيد، معلم رشيدي. لا كتير. انا بحب ولاد اصحابي، انا لسه بحكي صاحبي كريم، ولاد اصحابي بيجوا يشتكوا لي انا من اهاليهم يعني في الحياه الخاصه كمان يعني انا اللي بحل لهم مشاكلهم مع اهاليهم يعني. وده كله ده عشان انت في اول حياتك ده اثر عليك جامد من اصدقاء الوالد. يعني بسعى دايما ان عارف وعايزها تفضل لابني. بتحس ان ده بيضيع وقتك؟ يعني عايزها لاولادي. ايه تحسش ان ده بيضيع وقتك؟ بص اي بني ادم بيشتغل في الدنيا عنده سكه من الاثنين، ده برضه من التيتشنجز الاولاد. حد بيسعى للماده خلاص، حد بيسعى للاتشيفمنت، سواء بتاعتك او يعني. الانجاز سواء بتاعك او انت تسببت فيه خلاص. الاثنين لما بيوصلوا في اخر الطريق ظاهريا بيبقوا زي بعض بالظبط يعني، فاهم زي اللي جاله الماده استمتع بمزاياها وكده، واللي عمل اتشيفمنت جاله البونص بتاع الماده واستمتع بمزاياها برضه، فبتشوفهم قدامك كده زي بعض بالظبط. انما في فرق ضخم جدا بين الاثنين. الاولاني اللي سعى للماده خلاص بيبتدي مشوار مش هيخلص، ان هو بيدور على ساتسفاكشن، لان هي عمرها ما هتجيب له ساتسفاكشن، فبيقعد يدور عليه. هو دايما بيبقى عايز اكتر قصدك؟ لا ساتسفاكشن اللي سعى للاتشيفمنت، الاتشيفمنت جابت له الماده ومعاها ساتسفاكشن. فانت مش متخيل حجم الساتسفاكشن الواحد بيشوفها لما زي ما قلت لك لما يقابلوك ويقولوا لك يا كوتش او يا جنرال ويبقوا on top of the world وابتدى ويبقوا appreciating اللي انت عملته، دي بتدي رضا مش طبيعي. عشان كده انا حبيت التعليم جدا لما دخلت. معناها زي ما قلت لك في الاول كنت داخل investment في مجال lucrative زي اي مجال تاني. طب بما انك بقى منتور وتمتلك انت ديفينتلي التشينج اللي انت عملته والسكه اللي انت ماشي فيها دي 100% صح. البودكاست يعني انت دخلت في
هو احنا الحقيقه يعني بقينا الرقصات، احنا بنعمل حاجات كتير قوي خالص قوي، بنشتغل حاجات كتيره جدا في بعض. محتاجين منتور. ايوه محتاجين منتور والله العظيم. منتور، وغالبا الحته اقعد فيها انا، غالبا الحاجه بات هنا قاعدين على البول واحنا بنسالهم، انا داخل على طمع. انا قاعد بالمايو واساله اسئله يرد عليا. بص في 3 كراسي شايفهم دول بتوعنا دول. خلاص دول بتاعت قعدة والله دي مكتوبه خلاص. انا بما ان بقى احنا بنتكلم على المنتورشيب وان في مؤسسات كثيره، وانه رئيس مجلس اداره الاسامي كبيره جدا وكتيره، واحنا دايما في البودكاست بنحب نفيد المشاهدين. تمام. هل في اي فرص عمل، او لو حد عايز يشتغل معاكو يقدم على ايه؟ يعني حاليا في الاورجنايزيشن عندنا، في الاورجنايزيشنز في يعني دلوقتي اللي مفتوح دلوقتي في التعيين بجامعة بدي، بيعينوا الستاف الاداري بالكامل، بيعينوا الاكاديميك ستاف بالكامل، ففي جوب اوبورتيونيتيز كبيره جدا لوكشه يعني في بتاع، و it's very easy to apply، لان في على الويب سايت بتاع الجامعه اللي هي الجوب ريكويرمنتس بتاعت الجامعه معلنه، و just communicate. يعني نقدر نكتب لهم ايميل او حاجه يخشوا عليها يقدموا؟ ده هو بيتملى فورم، بتدخل يتك وبتملى فورم على طول جاهزه يعني، فاهم ازاي؟ لان هم they are hiring دلوقتي يعني، ومش جوب واثنين وثلاثه، لا يعني انت بتتكلم في ستاف جامعي كامل وستاف اداري كامل يعني، من اول بقى كل حاجه، الدكاتره كل حاجه بالمانجمنت، بكل حاجه يعني، بالانجينيرنج وكل حاجه. انا حاسك حابب قوي حته المنتورشيب، مش بتفكر تفتح حاجه زي لوحدها كده، زي شركه انفستمنتس، ان انت تبقى كلها ورا الشركات الجديده؟ هي مشكلتي، انا عندي مشكله يعني، ما هو كل بني ادم ليه مزايا وليه عيوب يعني، انا عندي عيب رهيب يعني، حتى في مناقشات مع مراتي كتير قوي، اعمل ومش اعمل وانت بتاع ده، انا بحب اركز يعني، انا من نوع عشان طبيعتي مهندس، وطبيعتي مع ان ده غلط جدا، فاهم ازاي؟ بس انا بحب يعني الناس اللي معايا في الاورجنايزيشن ببقى انا المنتور بتاعهم، مديهم الاوثوريتي، مديهم الكاباسيتي، مديهم مسهل لهم كل حاجه انهم ياخدوا القرار، وبيعملوا الشغل احسن مني يعني، هو في كل واحد في مجاله احسن مني 1000 مرة، وانا بختارهم كده دايما. انما ببقى محتاج اقعد قريب، فاهم زي اللي هو مشمر ميكانيكي، فاهم زي اللي هو قاعد معاهم، اللي بيحتاجني يلاقيني قدامه على طول، لما بشوف حاجة باخده كده وبالراحة نتكلم، طب كده ممكن تبقى احسن، فاهم ازاي؟ طب سيب 10 جنيه دي عشان في مليون متعلقين هنا، فانت لو قفلت دماغك في دي هيروحوا كده يعني، فاهم ازاي؟ ما بعرفش بقى اركز في حاجة تانية يعني، ما بعرفش اركز، لازم اخلص الشغلانة على بعضها وافضل فوكس فيها، وبعد كده لما اجي انقل بقى. بس انا بصراحة مش عايز انقل من التعليم يعني، التعليم بيدي ساتسفاكشن مش طبيعي، ما شفتوش قبل كده في اي اندستري من الاندستريز اللي اشتغلت فيها يعني. بس انا كان هيبقى سؤالي اللي جاي بصراحه يعني، ممكن لو نزود حد كمان في شارك تانك وتيجي تروح هناك تبقى، انا اروح في شارك تانك والله كلهم اصحابي. ايوه تبقى كمان بقى ان انا شايف ما بقولكش تخرج مع بتوع شارك تانك، انا بقول لك تبقى كمان تخرج معاهم، بقول لك تبقى واحد من تبقى من الشاركس، لان في الشاشه مطلوب قوي موضوع ان حد ياخد الحاجات من شركه لمؤسسه. ما هو زي ما قلت لك لان هو ده يا باشا، 3/4 الناس بتروح شارك تانك عندهم شركه ومش عارفين يطلعوا من الحته دي. انا فاهم يعني، التكلفه بتاعت المؤسسيه دي مش صغيره، كبيره، فاهم ازاي؟ فانت يعني في ناس كتيره جدا بتستنى يعني، بتكسل تستنى لغايه لما القدره بتاعت البيزنس تكبر وتمتص التكلفه دي يعني، لانك ممكن تعملها من غيرها يعني، فاهم؟ بس في الاخر الاستمراريه بتاعتك والثبات وكده بتتاثر جامد جدا. وانا ما سمعتش الرد على السؤال. انا من كده ولا كده، انا من مكاني هذا ونشد نزود انفستور كمان في الشارك تانك. بس انا حبيت، بس لان انا حاسس ان ربنا يخليك هتبقى فيها حته حلوه قوي. لا ربنا يخليك، انا ما عنديش مشاكل، بس هم احسن مني مليون مره يعني.
لا كلكم خطار يا جماعه. ايمن وحماده كلهم خطار. الشله السويدي كلهم خطار. لا ده اصدقائي من واحنا قد كده يعني هو يمكن ايمن عشان ما يزعلش، ايمن عشان اصغر يعني اخونا الصغير. والله عشان ما نكبروش قوي يعني. مع انه اطول واحد فيكم راجل، اطول واحد فيكم. جمال كلهم يعني. لا انا شخصيا بستمتع بالفرجه على البرنامج. لا برنامج خطير يعني انا شغال كل شويه ادور على الحلقه الجديده يعني وعارف قيمه اللي هم بيعملوه مع الناس يعني، سواء اللي بيتفرجوا عليهم او اللي بيبقوا معاهم في البرنامج يعني. حتى لو ما خدوش انفستمنت او كده، هو بيديله نصيحه بيأثر عليه مشوار اللي انا قلت لك اللي هو. انا عندي بس حاجه عايزين نقولها. انت كنت حكيت لنا قصه كده عن الفرق، الناس اللي بتبقى ناجحه جدا وايه اكتر حاجات مؤهلات بيبقى دايما موجوده عندهم، ما بينها البابليك سبيكينج. ممكن لو تشرح للناس الحته دي؟ لا الحته بتاعت 90% او 95%. لا يعني انا دايما بقول ان الناس لما بتنصح تقول لك مثلا اشتغل الشغلانه اللي انت بتحبها او الحاجه اللي بتحبها، بيبقى كل بني ادم نفسه تبقى هي شغلانته يعني. بقول النصيحه دي يعني مش موزونه، لانك انت يعني انت مفروض تشتغل حاجه وتتقنها يعني عارف تبقى زي ماستر فيها او زي معلم فيها خلاص. وبعد كده الساتسفاكشن اللي هيجيلك من انجازك لما بقيت معلم في الشغلانه دي ايا كان بتحبها ولا لا، وهتعاني وانت وبتبذل مجهود وبتاع عشان تفضل تتعلم وتكبر فيها وكده، بعد كده الانجاز اللي هيجيلك بعد كده هيخليها هي دي الشغلانه المحببه بتاعتك، مش العكس. مش هختار حاجه انا بحبها واجري ورا، لان انا ممكن موهبتي تبقى في حته تانية خالص غير الحاجه اللي انا بحبها يعني. مفهوم. فابني على موهبتك، ما تبنيش على الشغف يعني. يعني شغفك وحبك وبتاع الحاجه مش شرط هو ده شرط ان هي تبقى سبب نجاحك بتاعك او انت هتنجح اصلا. فاهم ازاي؟ ماشي. انت عندك تريت معينه ونقطه قوه معينه فهي دي اللي هتمسك فيها وتبني عليها، وساعتها لما توصل لمرحله معينه هتلاقيها هي بقت الشغف بتاعك او بقت حبك يعني في اللي انت بتعمله يعني. رجعنا لكم والجو الحقيقه احلو والشمس هديت، وبما ان الجو حلو ففي اضافه هتحصل دلوقتي مفاجاه في البودكاست. بيقول لك ايه وراء كل رجل عظيم؟ هتقول ولا امراه؟ انت معانا؟ انا عارف. انا رامي عيني، انا رامي عيني على حاجه تانية كمان دلوقتي. على ايه؟ هوريك. هتعمل حركه؟ طيب الحقيقه مفيش حد يعني ايه يقدر يخش في حياه حد اكتر من الحته الاسريه. احنا هندخل الاساس الاسري اللي قاعد ورا الكاميرا. يتفضلي بعد اذنك زي نهال عهد. يا هلا يا هلا. جاهز؟ ثواني. انا هروح اقعد جنب المنتور بتاعي. تعالي بقى مكاني عشان تاخدي راس السنتر ستيج. انا جيت هنا خلاص جنب المنتور بتاعي يا باشا. خلاص. حلوه القعده هناك. انا عجبتني قوي على فكره والله. على فكره قعده الجست احلى كتير. حلو. انت شايف هنا كل حاجه من لونج سايبني في النص قاعد. بص هي والشعب عمال بيقول ايه. انا ده اللي بيحصل فيا بقى. ازيك يا فندم؟ ازيك؟ عامله ايه؟ اول حاجه ميرسي قوي انك ما لبستنيش السماعه دي عشان اي خدمه الموزمبليه. ما يبص. انا سمعت بقى ان انت مش بس القائد في البيت، ده في كمان في الشغل. في الشغل في شغل كتير. انت كده سياسه. انا مش في الشغل خالص، هو اللي في الشغل. امال ايه؟ لا هو في الشغل وانا يعني جزء في البيت. ايه ده؟ انت مش كمان ماسكه الماركتينج ايوه طبعا، بس هو البوس مش انا. هو البوس بتاعنا. لا هو قصده يعني قصدي القائد الماركتينج. الماركتينج يا باشا. في سياسات برضه انت برضو يعني منقي كلامك. طيب بلاش العنصر الجميل في الشغل. ايوه قوي برضو التسويق. العنصر التسويقي صح. اي جوين تعليم 2017. رشيدي قال لي انت عندك يعني
من اول ما اتجوزنا بتاع انا الحمد لله يعني طول عمري كنت بشتغل وكده، ودخلت كذا انتخابات وكذا يعني. فقال لي تعالي اشتغلي معايا، انا محتاج حد في الماركتينج. كنا لسه تعليم يعني، يعني كانت بقى لها كام سنه، انا جويند 2017 كان بقى لها سنه تقريبا. قلت له انت متاكد؟ قال لي تعالي اشتغلي معانا وكده. ميزه الشغل مع محمد ان هو زي ما هو قال، هو بيدي كل واحد السبيس بتاعه. يعني انا عمري في حياتي ما الناس تقولي انت ازاي بتشتغلي مع جوزك وازاي في البيت وفي الشغل وكده، لا محمد بيدي كل واحد السبيس بتاعه في الشغل. يعني احنا قليلين جدا في المكتب، مش ناس كتيره خالص، يعني كل واحد عنده البابل بتاعته. يعني الماركتينج ده فريق، وفي الاخر كل فريق ده بيصب عند محمد. يعني بنروح له نساله ايه رايك في الكلام ده، مش عارفه ايه، يمسكنا زي ما هو قال بالراحه كده، ده كويس، ده وحش، كذا. فكل واحد فينا عنده سبيس. فعمر ما حصل حاجه اللي هي يقول لك انت ازاي قاعده، يعني ازاي بتشتغلي معاه مش خايفه يحصل مشاكل كده. الحمد لله لغايه النهارده. بقالكم قد ايه كده؟ بقالنا من 2017، يبقى بقالنا كام سنه؟ 7 سنين. لا تمام. بشتغل معاه لغايه النهارده الحمد لله، ما حصلش حاجه. ويعني والحياه حلوه يعني الحمد لله. طب معلش انا لغايه دلوقتي يعني رجاله في بعضين معاك. ازاي تعمل كده؟ ليه؟ حد يشغل مراته معاه؟ ده مش شاطر قوي. ازاي؟ لا بص، في الاندستري انا بتكلم بجد دلوقتي، لان احنا دلوقتي في ناس متجوزين كتيره جدا بيتفرجوا علينا. انا بتكلم بجد. انا في الشغل ما بيهرب فيش، ما اعرفش مين. وبعدين زي ما قالت، احنا التعليم دي كلها 28 واحد بالاوفيس بويز بالسواق، فكل البرودكت ده طالع من 28. لما 28 دي يعني معناه ان الموضوع في الضيق، فانتوا بتشوفوا بعض 24 في ال 24 بس. كل واحد يوزن 100، يعني كل واحد فعلا بيوزن 100. الاندستري بتاعت التعليم لما عملنا ريسيرش كبير عليها، لقينا ان اكتر حاجه مؤثره هي الورد اوف ماوث. القرار بيتاخد ادخل انهي جامعه، ادخل بتاع ده، لا بيتاخد بناء على ادفرتايزمنت، لا بيتاخد بناء على سوشيال ميديا. بتاع 80% من الويت بتاع اتخاذ القرار عند الاهل وعند الطلبه الورد اوف ماوث. فالورد اوف ماوث دي يعني عشان تبنيها سواء لجامعه جديده او لجامعه انت بتطورها، محتاجه هابي هاندر في زي ما نيال قالت، في البي ار، في يعني في الكوميونيكيشن، في والله لا. بس انا بتكلم بجد دلوقتي. انا مش لا بس انت ما جاوبتش على سؤالي خالص. انت رحت في حته تانية خالص. ايه؟ هسأله لك بطريقه تانية. سؤال ليك وسؤال ليك. تمام. امتى الراجل يشتغل مع مراته او يشغل مراته معاه، وامتى الست ما تشتغلش مع جوزها؟ لا هي بص، انا داخل دلوقتي في الحياه الزوجيه. ارد عليك سهل جدا. يعني الشغل ده، يعني ما دام انت فاصل، زي ما بتفصل الاونرشيب من المانجمنت، زي ما بتفصل الشغل من البيت. خلاص. في الشغل في رولز وفي دايركشن وفي نظام وفي جوفرنس يو كوميت عليها مع الكاباسيتيز اللي عندك والقدرات اللي عندك. فاين انا وسهلا. يو دونت كوميت، خلاص ات ويل نوت ورك. يعني يا دار ما دخلك شر. بس يعني الحمد لله ان هي زي ما هي قالت، ان هي احنا يعني شي يعني delivered big في التيرن اراوند ستوري، and she's delivering big في موضوع باتي الحمد لله، يعني في اللونش بتاعها الجديد بتاعنا. امتى بقى الست ما تشتغلش مع جوزها؟ انت مش معني هنا عشان اسال؟ معلش، ما انا قلت اسالك سؤالين قبل ما تسالني. ما انت مش قلتي مش عايز اسال؟ سبحان الله، لا كده عاجب ولا كده عاجب. امتى ما بتشتغلش؟ لما يكون في مشاكل. لا يعني بص، هو صعب قوي. يعني ما هو لازم برضو مش اي واحده تروح تشتغل مع جوزها. مش اصل احنا ده مش فاميلي بيزنس فانا رايحه اشتغل معاه وجايبه اولادي كده. ده حاجه بورصه وفي مانجمنت كبيره وفي ناس بتنفست وكده. فلازم الناس دي تبقى متقبله ان في اتنين متجوزين في الشركه. ايه اكتر موقف فاكره له اللي هو ايه، انا اللي هو ده اليوم اللي حسيت ان هو ده انا عايز اكمل معاه؟ في حاجه كريم انت واخد فلوس او حاجه؟ ايه؟ في اتفقتوا على حاجه؟ قعدت جنبه جنبه يقدم السبت. يقدم السبت. انا خلاص يا باشا. بس انا واخد بالي انك رايح في حته ومتسجله. فاللي هو ايه، كل شويه تقوم باعت له فاكر 5 جنيه 15 يا باشا. انت المره الجايه هتيجي هتبقى ده السويت بتاعي اصلا.
لو سمحت كريم موجود. انا موافقه والله تنور. ايه الموقف ده؟ خلاص انا بعد انا مستنيه. لا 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 تسال على ده. ايه موقف انت فاكراه له كده قلتي بقول لك انا عايزه ابقى معاه؟ انا عايزه معاه، احنا اتجوزنا في اسبوع على فكره، فملحق يعني. لا بجد يعني انا الماني يا والله العظيم طول. انا بعد اسبوع لقيته، احنا لاكتشي بعد يومين ما عرفنا بعض. انا كنت عديت يعني بظروف في حياتي، طلقت، وهو كان برضو يعني كان حصل مشاكل كده، وهو كمان كان طلق، كان بقاله فتره، واتقابلنا في الجونه بالصدفه. فانا بشتكي له عادي، احنا اصحاب نعرف بعض من زمان جدا، يعني نعرف بعض من سنين، وهو كان يعرف جوزي يعني فاهم. وانا حصل لي ظروف كده، وبعدين قابلته في الجونه، فبقول له شفت اللي حصل فيا ايه ومش عارفه ايه. فهو بيقول لي ايه ده، انا ما اعرفش، انا كمان طلقت كذا كذا، وايه وقت تخشي في اي ريليشن دلوقتي عشان ده هيبقى ريباوند. هو بيقول لي كده الا انا تتجوز الا الراجل ده بجد. وبعد يومين قعدنا مع بعض بقى، وبيحكي لي وانا بحكي له كده. جينا يوم على البحر، انا فاكره كنا في الجونه، احنا عرفنا يعني قابلنا في الجونه اياميها، كل اصحابي حواليا بقى كل بيقولوا لا، والناس بقى يعني حصل حرب لما انا وهو عرفنا بعض. كل الناس تقول لي لا وهو لا واحنا لا وانتوا غير بعض خالص. هو الماني جدا وستريكت جدا، وانا يعني بي ار جامد قوي وانتخابات، هو الماني بقى الماني والناس بتخاف منه، يعني اللي هو عارف الانسان الخفي اللي هو اسمه موجود قوي بس هو مش موجود. هو كان محمد كده يعني، حتى الناس اللي كانت تعرفه من صحابي يقولوا لي رشيد يعني اتغير كومبليتلي، يعني الناس كانت بترعب منه، لسه الناس طبعا بتحترمه قوي. طب انا حاسس ان انا في الجزيره التانية، مش عارف حتى هاي فايف اعمل لي اي حاجه. اخويا انا بقول لك ايه لا انا هقلب الايه دلوقتي وانا عبيط. بس فجي بعد 3 ايام قال لي بقول لك ايه، قلت له ايه، قال لي كنا قاعدين على البحر، فبيقول لي انا عايز اقول لك حاجه، قلت له انا هتجوزك. فبصيت له كده قلت له ها بالظبط كده. شفتها قال لي والله العظيم، قال لي لا انا بقول لك انا هتجوزك. تربي على الابيض. ايوه نزلنا مصر، كنا في الجونه، نزلنا مصر، ابتدينا بقى ايه القصه. مفيش كام شهر بعديها، 2-3 كنا متجوزين. كانت قنبله الموسم بقى طبعا. يعني هي دي بقى اللي هو يعني ايه ده، ايه اللي جاب الشرق للغرب، شخصيه غير شخصيه خالص. دخلت مسار عجبها السؤال. المسار هم البنات بيخشوا امان فيلم. حضرني كده كام سؤال ما صدقتش. كنا قاعدين في العربيه، وحتى الباسورد بتاعه 2 3 4 5 داخل كان باعت واتساب لام خالد اصل مش عارف ايه. يا خبر ابيض. طب احنا بس عشان يعني ننهيها على ختامها على خير. فاحنا هنقلب الايه. خليها على خير بقى. اللي هي منك ما بيتكلمش. لا بيتكلم عادي، بيقول اهو خليهولك يتكلم. اي كلمه هتقولها اوريها لك، اي كلمه حلوه هتقول لك، يعني اقول لك بص انت بتقول ان انت بتعمل كذا. لا يعني انا بقول لك، هقول لك بص اهو انت هو قلت ده هتعمله. اخش جاهزه جاهزة. عشان نسجل ويبقى عندك. انا موافقه. تشغليها له على التلفزيونات على تلفزيونات البيت. لا مسجل كل حاجه. الجواز كان سريع. يلا بينا. هل كان في ندم؟ لا. ليه بقى؟ ايه اللي في نهال مش موجود في حد تاني؟ لا دي الست جدعة جدا يعني، ويعني غير يعني حلاوتها ده، بس هي جدعة يعني ست تقف في ظهرك 100%. ده اللي بيعجبني جدا فيها يعني، وبتراعي بيتها وبتراعي عائلتها ومن جابت احلى حاجة في الدنيا. رشيد الصبي حياة بالنسبة لي تبقى حياة، بس هو بقى للأسف جه ركنهم كلهم على جنب من غير زعل يعني. وقعد هو مكانهم كلهم. جه أخذ العرش وش القفص. لا بس طبعا الميزة كمان ان احنا عندنا، هو عنده عمر اللي هو الكبير، وعنده نادين ونادية، يعني 34 و30 و28. اوكي. وعنده 5 و14 عندي 14. الميزه بقى انك تبص كده كلهم على بعض، اسمهم كلهم نفس الشكل، يعني نادين شبه نادية، شبه عمر، شبه رشيد، شبه يوسف. فتحس ان هي يعني حاجه كده كلها على بعض شبه بعض. يعني ان هم كلهم بتوع بعض. يعني والله
انا كده كده خلاص، انا قلت لكم انتوا هو هيتبناني انا شخصيا اصلا، فسيبك كده وكده المشاريع دي هتبقى حاجه جانبيه. هتوحشني. كريم لا كريم، كريم ابيع نفسي بص. انا حاسه ان انت مروح النهارده بقى. لا هو فظيع والله العظيم. ماتش يا جماعه كمان شويه. هو كريم ماشي هو كده، قاعد معانا في الماتش. كريم للبيع ماشي في صلاح سالم مبهدلنا. انا جاي. Thank you so much. ميرسي جدا يا جماعة. لا بجد. ثانك يو ثانك يو ثانك يو. was a great pleasure يعني. يعني انا ممكن اطلع وانزل مره واحده، يعني اطلع كل اللي فيا وخلاص دقيقتين واجي اتكلم معاها تاكل ايه. محمد عنده مشكله بقى، لما يزعل ما بيفتحش بقه ويسكت، ممكن يقعد مثلا بالاسبوع ما يكلمكش. انا ما عنديش بقى الكلام دي خالص. محمد تاكل ايه؟ ممكن يكون يعني مشكله كبيره، يعني دول مثلا 2 خلاص كده قفل الدنيا. انا بعد 5 دقايق اتعصب جدا جدا وازعل جدا جدا واجي بعد شويه هتاكل ايه؟ بصي لي كده